دقيقة. هاتوك 3 دقيقة غتولي. شوف. تصبر شوية. هاد نهوي تسلم. لا يتسلم تمشطح ذيه تصاك تسيوض على البلان. مثلا إلا قرات تسرسكي ضيماني يا قلات النساء تسلم تاكسي دناوي. Donc là, tu sais que باقي مية زيرو باقي فيه ما كاين جوستومون زيرو باقي جامي ما تولد يسدر الزمان ويا ناس تقسي وين كيهو صافي دير تخرج زعما هذاك يعرفو ربي هذا نتولى هنا هذا يتساقط ولا وربي كبير وحق ربي باش ناكي تصيدو فما حاشا ما الزور تاع المحو ستادير يسل يسعمل الإحساس يعني شماء بتيت اون السكوس يسلاكي فوالا يساوي محل ديال الساعه الانجليزي كيتشير في قديمين الكتيبه ليه الكتيبة نزيكي مزيون. صح سلطان ماشي تيقاين نكتب ذاكي في قديمين نزيك كذا كيزرع واقي السيناريو واقي قديمين كل والله ما زال فوالا واقي زرارة واقي. اش اسمك كان يسكن نعم اسمك كان هذا زعما حايس نروح نكون ماشي ذاكي ثدر ذاكي ثدر لا الكتيبة يشفر من عنطر يسقارن ذهنا عنطر عنطرينو انه يساوي فوالا دينيك لا الكتيبة نزيك مزيان نزيك كتب الحيوض يقدر هذاك يا ربي. دونك تراني ولا ثواب كواضا كينا شفر عن طريق نقرا ومكانيا دلانت لي زيكوريتي راكيا كينا تصوير السيناريو مكانيا سورتو لي زيكوريتي راكيا غادي دوماج كان في دونك tu m'as contacté après سميد لي فوتو كاع انت وليدولا وي ابري نكمل ولا ملي تسمعوا ما نعيد بلي سي با بوسيبل ونتروحوا تصغر لا سلامة يديك صح كويس سلاقك كان دونك مرحبا يسكر في بعضها يعطيك الصحة ميرسي اش يدينا غاس وزبا يدينا غاس فرحة لا مقارن ماشي ساسي تبان انت واضح ايه صدر ماشي حاجة ديال فرحة لا شو وي بيان سور سلاقك كان نضيد داك الفرن وي سورتو هما امر ولا شي كي في اليوم تصل حوايج طوال لا لا معليش ولا كيشفى سازك يونا يتدرت يتلقوا الغراب توجور كيقال بحال اللي زاني كطرب ابري ما ولي اوا كايني رحمة ربي الله لندن وي سيتادير شبحة وكتبور في الناغي جيك دي طيج تزيكزو تيتو توت لي كولور نحاول يسد ترقوا هو باش نروح على لندن فوالا ثني دكتور ديالنا ذنو لا بليبار كلين ذنو اكسبريجن لا شنايينو الله يبارك على كل حاسة دو تري بون سونتيمون فيرو حملات نبليح كروس داكيا أنا تنج كاين في أنا هادي خاطر انت نصب سيكي هادي سيكي اتنسى شريف بخما كندوز جي أخذ ندوزي أني داني افونسي شطو حاجه هذاك كانوا نجي ديال هذا داير عندها نوح الباب بخما كي الكارديان للسيتام كانت انا ولا لي بلاص اسكي كمان دير سيكي سمحي يا تدنا وارد سمحي اسكي زمان دير سيكي الزمان تصب مارشارير نغات الورد ذاك هذه هو المارشارير سي بس ابري نايد سميتي نكسو فاغ اي غرا نفشي هذيك تديكوفرين نجي ديكوفرين هذيك تديكوفرين
Là, c'était par hasard. C'était par hasard. J'ai retrouvé des flèches, des têtes de flèches en silex. La région, on est assis, il doit y avoir quelque chose ici. Après, on tient compte. Tu as morti, on a déjà la khatar. Ouais, j'ai fait une tournée à Kina Kudjihani, guerre fina Kina, et Libouraya Kagia. Finalement, et j'ai eu de la chance. C'est-à-dire, c'était la période hivernale, l'écriture, surtout ce qui est fait à l'ocre. Apparemment, d'après certains spécialistes, il y a une façon de faire. C'est-à-dire, tu as de l'ocre, l'ocre, avec de la graisse animale. Donc il s'incruste dans la pierre. C'est-à-dire la matière grasse, c'est un véhiculant. C'est la couleur et que mal de plus. Je connais cette transaction, ça fait quelques centimètres. C'est une écriture libyque. ميتوران دايره سنفيد روحنا كي صحاب السونتر دو ريشيرش ان هيستوري تكنولوجي كنت تدهرا في سكارني السونتر ديال يسواتني فري لا شونجي دو باش تبان دي لون فوتوغرافي قاسن اشو تصندقان ديس هو كان كارزه ديك ستاسيون ما فاش بس والله كنا فرا كاع الزهره لا عادي هادي دونك اون فاي جوسكو بو خاطر ولا سني بلو هذا قيد لو مي زعما باغي زعما شنو الجماعه كاع كيفاش كتنوع المشاريع دونك كمليت الشيخ تقصتكي Après, oui, ils ont souhaitent, ils ont pu. Ça remonte. Je l'ai découverte l'écriture vers au milieu des années 70. 70 Ah Éthiopia. اسكي بويتو يهضر فلاس اللي برني كوربوس ولا شي سيمير بويتو ولا ديزاك il est couvert déjà attends c'est la vécu عاشت c'est la région d'Azazgan بويتو من الساعة قاعد يخدم un peu de recherche sur le domaine agir surtout بويتو il a Henri Genevois aussi il a Genevois il a dans Misso Daran voilà كيزوجوا بويتو ديال إلا نودي تسندي الحراش يتبعوا حملة يسوكيبي سواتني دو فيشي بربان ابري يوغال إلا شونجي دو نو سمي لا روانا ثلاثة ابري إلا شونجي دو نو يوغال فيسيو بيريوديك نسمن كناس المولني يا بروبليم دو سونسور مرة فلاس سيتي ريسينغ c'est il doit être un Alsacien, un Allemand d'origine, quelque chose comme ça. Bon, هاد اللغة توجور في الكيتورا دقيقة كيسقال تاقينا عنتر عنتر مشيتي تصندقن كالك لاتر في مير ناك بريف كان يد لو دوبل دي رابور واش في غير يعني جو دوا روتروفي لو رابور جلي لو دوبل دي رابور يخدم الفلاس quelque part dans mes archives, mais est-ce qu'il était répertorié quelque part d'une façon officielle? Bien sûr, puisqu'il est inscrit, il a été déclaré au Centre national de recherche en ethnologie, il doit être inscrit quelque part. Mais il a suite à chaud. Non, il n'y a plus rien, à part de la copie du PV, du rapport Menaki. Il y a du métrage d'IS. Ils ont mentionné que depuis l'écriture, il y a un affaissement de terrain d'environ 3 mètres par rapport à West Mission. Donc ça doit être quelque chose qui remonte à des millénaires, puisque la terre s'est rabaissée le long de la falaise. Combien à peu près? D'environ 3 mètres. Non, c'est de manière le millénaire. Est-ce que moins de 10 000 ans, moins de 9 000 ans? Non, ils n'ont rien dit.
sur le rapport, ce n'est pas mentionné. Très bien. C'est une écriture libique. Ils n'ont Oui, rien oui. dit, non, c'est une écriture libique. Ils ont relevé quelques lettres arachniennes. Il y avait un S, il y avait, je ne me rappelle pas très bien. Voilà, c'était de haut en bas. C'est tout. Donc, c'est les années 69. Non, 70. 70 c'était vers 75, 76, quelque chose comme ça. Très bien. إيه خامني يكونوا في داخل وكل اللي تراسني وكل اللي تجاوي وكل اللي ندير. Il y a des légendes, entre parenthèses, des légendes. Paraît-il, on a retrouvé Imjour ou Fandina d'ouvrir les traces de Moukvar Nissen. في الدارتين وفلا ساعات مغور الجانب ودم ياكر الجاي كير الجاو ماذا. D'après la légende, c'est un village qui a été vidé, évacué par la peste. La peste attache les villages. سيتاكي حكا سيتاكي تيجمع تاع جميع كان داك هذا يعطيك هناك تحبوب فوالا تحبوب لا بيست فنقر attache تدريني شو واحد parce qu'ils n'ont pas de moyen de contrecarrer l'épidémie de peste. Les solutions aussi c'était de partir, la fuite. Et les sélections de fois. Est-ce que vous avez déjà Non, je n'ai pas lié les deux situations. J'ai encore quelques silences. Est-ce que c'est la forme? C'est des flèches. Des flèches. Des têtes de flèches. Le silex, il a été taillé, donc vers les traces de la non, taille. c'est la dimension. La dimension d'environ. Non, pas aussi grand. Dans les 3 cm. Ah, d'accord, c'est des petites flèches. Des petites flèches. Noires. Ah, bien sûr. Mais il y a d'autres silex d'une autre couleur. Le sud, etc. Il a une autre couleur. Mais le silex, c'est du noir. Est-ce que مازال نجمع تدرك لي؟ في يوفيا في دي موغر ماشي اساندي تما بغات نقاري داك ندوز جينيرا اسي قرب اثنا خط انا عندي شي كذا دونك نقاري ذا كنقاري فوالا هذا هو كذا بريد زعما دوغال شطوح على الفيراكيا تقاري ذاك هكا وغاد شويه على الفيراكيا دوت جرايا كاع دوكا شو كيوريو تصور شي الخروف هاك الثوره الثانيه تلاقي وكاع المقام من شيخ مهار داكور مزيان فوالا نايك دوماج ونسعر ودنوحر كواس شكون كان ندور ذاك زماس قاري ذاك باركس قاري ذاك فوالا ورجيني طريبي ذاك يا طريبي خاف الاوان خليها فيها السمنوات واتفند خروف كي سافو دير كيلك شوز خروف فوالا مزيان صدر ديجا اتنوالي لي فريمون ميلينير نادنا في بلي ذاك صغيمين يمارن زيك والله نشتباط تما دمام تبرات داخليس ثبوشيست جوستمون ثبوشيست خروف على فوا ديني توالي ولا الصم لا ساعات تبرات في الماست أمشي سقايم قاماكي شيخ محمد أشو حكون فلاس كيف الاولياء الصالحين والله هذا ركاز الخير وين يساني فيزيون يتوالي رزات يتوالي مليح رزات
Donc on peut avoir des informations في الناس داكي. Hein? Bien sûr. En 1842. Donc تخمس داكي اللي مقام. Voilà. عندنا تراجيك داكي. ثلاث الحوض. ننجحوا يلا بسم الله. الحوض دونك فوالا. دونك قرا نفضل الشيخ يبقى معي الشيخ محور عمر تيغيلت. فران عند فبريل نض شيخ موذاق. فوالا. دونك ثاني ورير زاف نعمر ولا شي زاف. اورير ذهين. ثاني خاص نعمر. اورير ذهين كوي كسبت ذهين الأوريجين لا فامي الحنو القاضي. الحنو القاضي اكزاكت. سيني روحن. فوالا. وغير ندار ذهين. ابري مضرب شلام شي جوست اون باس. فوالا اكزاكت. كيف اش فيه كيكي؟ ايش كا يفلاح تروح نخدم لا كوليكت صحاب لا كوليكت. صحاب لا كوليكت. فوالا. دونك وين تولي داوري رياح. داوري وي. عندي لي فرين دلال. يفرين دلالة ثاني دوثة دار بورير جوست تيزيل فيريس نقاريو ممكن. دونك بارابور هذا كي يدي الصباح. دونك يفرين دلال لوك السيتاكين زماد يف مكي تقارن واكي لا نكشلم يفرين معروف زماد هذا شغل اون فورم تريونغولير. دونك لي زيكيتوري اللي نقزرو معروف. اكيد يفرين دلال اكيد واكي صافي دير كون تقرا تفض بلان تريونغ ساكري. سي ان تريونغ فوالا ساكري واي. دايوغ اباري زماد خمضه كي توالي مثلا باسكو يفرين معروف هذا ثما ياكي يفرين دلال ثاني ذاكي السيتنا ثاني ثما ياكي. اش تقرا معها دونك في مكاننا قارنا ستاكمون تاع السمان كاع حكون بلاص زيت انت تعدات سياني في ديني دونك تبدا كي خدمت اون كارونتين بور امبيشي صغار وطني سيانا درينا كاع سيدي زين تاع السن دونك مالوروزمون دير ابري مي اون كارونتين شغل تبدا فينا مو هنا كذا ابري وفان ما خدمني فاصن ديجي ما تلقى الميتين سنة هذا هذيك كل شيء عندها تدري. نعم عندها لا اتسنى دفنا مليح داخل بوغيا كيما بارتي قروي تاع كيفاش ساعه ما ملي تراس خمني قديم ساعه كلش بيور كلش. ايه هذا واحد يضيد بلي تروحهم تخدم دير روندوني. فوالا دونك وين كي نسكنوا موان مقارنه ذهين 80 بقايث وكلي خموجه ليه هو يتقارمس الفرج تمغار الفرج تمغار. فوالا زات سيلا وزرو ازورو طاغات ازرو طاغات شو حكونا دينا ازورو طاغات كاع حكون فلاس بينا من كوني ماشي لا ريجيون مي نروح بينا حكون نند ثلاثة دارف نروح على تيزينا المي تقرويت نوكلا ثلاثة دارف تقديم كوزينا دونك اباري مزدا غندينا وغنصب لنا روز صغار صبنا بها بدا غنان ديالنا لكن وقفني الكيرا وقبل الكيرا التيفيس عطاني التيفيس فدارت كم تزرين القبيله كل تفيت وطني دونك ابري لا يون يرول دار تدار في قديم يعزل لي مانيس دينا يقيم دينا يبقى طناكي دونك اسمي عاد وطن ويا كنقارن فوالا طاسي يقموثان طاسي سليكان مي جاسني كومام شوامي صافي وين يباس دكوتان يولد ديونا في كسر رز غير يلو عافي يخاق مسكين فوالا يعني سامك تضرب وقت الدار سافرت الدار يمكن ضريتي ضرا وين كوم وسيدي سلا مليح حين هو يموت وهكا حكايه سيدي شويه لين صافي وين يفهم هذا شو سيدي يهضر غير سالي تفهميد شويه ضرنا حكويد الناس حكويد فوالا هنا سالي حكويد دونك مي يولي وين الغرس حكايه سيدي شويه لين مي مالوريزمون وين يولي الغرس اللي تي بورتور يبغي طن نيدس صافي سنتظستي وين يعزلني مانيس دينا يقيم دينا بوندون طرون ما شحال ناهي انا اون سيمانه بري يموت بلا فوربي
صافي عزل يمانيس بوندون 3 موا فينالمون المكتوب ليس يبوي تيد سوفوسيس إلا عاد وين يستدي يبوين يبوي يسد له عليك كي سوفوسيس هذا كي تدير يعني المعنى موال بعض المثل كيما نيس تدير باغ اكزومبل تسكر ملي كيف تدير في وندع حارش خاطي تركب فهم ماشي ترى سمعك حارش وي المعنى موال سيتادير ما إلا السلك ضيمانيك تروج كالك بار يون المعرض سواء العيد هذا مكان ما توفى مانيك تولد سي با لا بان تشارشي لي نوال باسكو سي تي شارش لي نوال تي سرا كونتاميني دونك مثلا ولا قريت وتحكر هذاك وتخدر هذاك سمعتي انا كل حامله وتحزه مي اوني توس كوم سا شغل باغ اكزومبل لي زيميغري قلنا يروينا الغرض توري بوكو بلوس لانتيفينا لي شلاقينا داكي ولا نكوني ils sont beaucoup plus informés اش يطرون داكي تمورث ولا نكوني والله العظيم بدي فطرون الشغل يا فرنسا غير تسوالن وحقرب ديا بوح يرتي الجنازه غير تدار المولات في فيسبوك يقول لونس تسحب لي فرنسا ناس حابين كندا ناس حابين هات هي يعني عندنا ما معليش هاد فاصق كنا غادي نحكوا دي كونستاسيون لو تيران تقصيرنا في حملي فهمت cherche pas à comprendre. C'est que قرويك. Voilà. تضرب بلي عيب سيك قرويك. Voilà. سي باسكو زرب بيد مثل. عشات هذه ضيق خلاص. بور توا سي بون. سيك مانيك روح بدرك تخمط سوت النظام. ما تحاولش تفهموا. يضحكوا لي روح هي حكايه هذا حكى لك ولا رجوان. صحاب لي هنا. بارابور وحيدر نعرف en 1870 كان ياكل en 1870 تكوني مزوره نند فغنا هجر اللي تدارت لنا 70 يخمم الوقت اللي 70 يخمم نطاس ماشي هذا الحاجه يا دي فامي كثره نقضى نتغرنا ولا شي ثم بارابور خاطر نروح انت هجر سياقينيا ويجي ذيك اسمي يغلي لا ريفوليسيون ماشي حدد المقرانين دونك ولا روميت ضد راسن وبغينا نلقي من يذل رومي دونك هجر نسيقي روحنا لا سيري هكا اكتيولمون سعنا كارتي دي ناس ما ناس رو كارتي نو ناس ابو حبر نو فيها تعرف مالوريزمون بي لان دي كونتاكت رضا يدسن ساعات دي كونتاكت يدسن هكا لا سيري لاني قد يتسن ماضي فوالا فكان دابا احمد نعم فوالا ما نهضر كي بلي نسعى لي فامي لا سيري سي تسويت فوالا لو كنت يعني شطح واحد شطح مزروي وكي لا قزر نكمل كل حاجه سي تري امبورطون ما الا غارض il revendique l'Arabie de l'Afrique du Nord. Oui. Parce que peut-être يحسبوا كل لي انفازيون كل تخمنوا كلي environ 500,000 après 3,000 وحنا كذا طريق كي ودي بودنو كل جراد دونك زعما قيمة واحد 2000 ناشوا تو كاسي قيمة واحد 2000 عرب داكي تموت خاطر زعما يفو كون زعما لا خليك وانا ورا وناس دونك كذا قيمة زعما واحد 2000 دونك 2000 كي صدر 2000 اش قارن فوالا قالوا كوني لا ماجوريتي يعني يا ربي ما تولي شحال هجرنا لا سيري لا باليستين كلية هذينا الشرق بغداد ديجا غير كان دونك اون بو ريفونديكي لا ماجوريتي هذين الشرق ومازال جو ريفونير اونكور اون اريير بوكو بلوس اون اريير il faut que tu saches بلي ذهين يجي هين الشرق يشاويين ليبوك لينا عقبه وكلي ليبوك لي حسن بن نعمان وكلي بغينا بلوس دو 500,000 جيل في بلوس دو 50,000 بلوس باردون 30,000 بمزوارو ابري واحد داكني 10,000 دونك زعما دينو بلوس دو 50,000 جيل في on âge de procréer. Il faut que tu cherches les plus belles filles. Direct.
نغدو ليبانيز نغد لا سيري اوك دوريجين شاويه تيشاويتين سورتو لا سيري. دونك ثرا الراون نسن وي. دونك ولا نكون الزمان اون بو ريفونديكي لا مازيغيتي ديالنا اكزاكت. ما تحوس تفهمن يلا هوان ما حسبت نكوني عندك ثلاثه كاين خطي لا نكوني عندك كي كدنيا ويجي روحنا لا سيري لاني قاعد يطفني في فلايت نسل إيه. دير هضرن قبايليت سورتو لي زونسيان نسل يما قاعد يما مقرن فني قبايليت فني مازيغ تهضرن في مازيغ يعني كي الدنيا لاني قاعد روحنا راسل لا نهضرن في مازيغ فني قران تدير ماشي فهمتني ياه ماشي نكوني في قبايليت كاين اول سترومي اول استعراض اول دونك هضرت بيور. Non, c'est vrai, c'est pas une question de racisme dans la show. في موراك تعمل توكسي فرانيين سي نورمال زمان ماشي هذيك شميون كي صدق خام ابرا شيني لا فراني كيني فوالا كي وساد عندنا نظر تراب كلاكي واش ودي مغين ذاكي بيان سور فهمتي بيان سور اش قرا باغ اكزومبل سيد نوسا كي ناس واش سيد نوسا ذاكي دنا مغين ولكن ديجا لوريجين داكي تخرقت من داكي اللي مازيغ انا سحال لي بروف اطفال باغ اكزومبل لومو سابيان وي les plus vieilles parasitophone وفاتت داكي المغرب ساقي ديما وي ساقي وين كاين ساعه 300 مليون وي ثاني الماروك قذاز إيرغوت يرغد وين هذه لا ديكوفيرت انا ريسونت كان ذاكي يعني كنا وقيلا جو بونس سكيك دار اه فان دان سيت اركيولوجي كيف فوالا دونك صدروا وقت السمينه انا ودي المخنص يتوضروا كلي فوالا باللي وسد هذاك كيف نديروا شنو واش تموت شحال الوحوش تموت مزغه توازد سيزيك ذوك اللي دابا ولانيس اخويا ولي حسبني ماني سيريال برازو بكتير سوا ديزون كيني لوريجينون دازران كيني ذا شينوا ناشو هذا صغار كاين وي كاين شي دوريجين شينوا ماشي يكون وي وتبقى غير تقول صافي با دير زعما ما سي ناسيوناليتي الجيريان ابري كاين لي زالجيريان سي دي شينوا شي ديزولي يا ان بيبل ذاك اللي خزر بالشيطان يا ميدان لا دان اون اوتر شوز دارن الشينوا يقول لك ديال هذاك يا شيني ولي فوالا كاين شي دوريجين شينوا لما انا شوي زان الجيري انا ترافاي بور لي انتيري دو الجيري اسنا مرحبا يسي كاين كتمطط كانوا غير بحال فهمتي مي ما يدي وين ذاكي دبس بدي كير ذاكي يا زورانيس ذاكي برك يقرا انتسب الى الشرق انا غنكون يسوى راضي ذاكي وكي كيسي البروبليم خطا بيان سور انا نهضر كي قطع عباد فهمن نكون يسي دون لونيون سي دير نبغى ادني مدنا شد نفوا دي ليستوار شد نفوا الويدي تنادين نخضر لاكول هكا نخضر ينقرني لاكول هاي نسكاد في النغاشو نخضعت مي نتفد داغن لي بروف سور لو تيران خاطر ما غادي نوا بعض كاس الحضره نتحوسيت لا بروفني اما ذوك واشال اما ذوك الزرع اما ذي العوايد الغاشيه سي تسويت ابري نكوني دونك اللي بغيت نخدم اش تاقيت ايوا كان العباد يزين فيار فوالا بوين يسعان دا بارتنير سيكتير لا تخدم دين فاسون سيريوز هكا باين ابري انا اللي الجنس يغلب الجناس ان شاء الله خاطر ما يلاغ وتحوس داري مانيك وهيلانيك اش تخدم التاكور كان توغرد تاكور هيا دونك ترى كي بويدي كيقارنوا كوني ذا عرفنا كوني ذي فرانيين دوك تاكل دوك لا حسابها سي او ليو ترافاي بور لي انتيري دي بوبل اكور كان باسكو يحسب ماني سمعتش نداقي كاين انت سي بو با حيويه غير ميس لا سويس مي ميس تموت خاطي هذا بنو ذاكي اثين ديوالا براتني بستي تموتيس لا اله اكيد لنا خاطي اكزاكت نظر ما لا اله هاني لا ندير نبضنا مازال شي طاحت الحوش اي ما غير هي تسخص تلاقي فوريكم تهدي ما تلمش اش قرا نرقى فوفري لا خطنا اسال هادي صافي تهدي مشي كتفهم على بطايه قلت له ندير بطاينه غادي كملك لا بيستي ديريكت يعطيك الصحه ميرسي صحيتي كنقلي هذا كيفدو اش دو يدنا امشي انت كتضحك ولا لا بيستا كتسدو مرة غنطور والشورين غنطور دونك اسال هادي
شقثات ايش تدور كذا الدواري أيوة. شغل ابليس شغل الملي يا حبيبي روح الملي هكا هذه عين ربي يوم يطلطر من الارض ولا شو قبور ميرسي بوكو صحة صحتي ميرسي ضابري تنميتي ميرسي ضابري يعطيك صحة تنميت صح ولا نروح يتلمست الغابة انا فين غادي نسكن نبريد بيان سور وتسمى ضرا تقصد راكي سي نورمال اذا كان طلع كيك نصاون الخميس باش نروح كي نتسدو الكارديان دو سيت وين يتعس انا مكانكي شكرا مي وعرك باش دور الله غرس هكا خير هكا يا خير هادي تسكن كل شيء نكوني فوالا هذيك الفلاس نكوني ها هذيك الفلاس نكوني باسكو ما تكومباري غير فرند الله لي فرند الله يسهل تعدين العشرة ورش يوم الوقت كني ما ضيو تقدر نار مكاني خدم نارنو لي زكريتور نسمو ثنيا فمضيت مزروم يازن شغل كثير كينا كذا فوالا اكزاكت غير هناك ناجي خلاص اي مالوريزمون مش هخدم انت كني تهدوني ما ننسى ما ننسى اي جوستمون تاكي موح لا ديستركسيون عندي ادنو غير ما ذي شاوي إبا ذنوثني ce sont les Chaouis eux-mêmes et qui ont contribué à la destruction de leur culture et de leur langue. Exact. En s'engageant avec c'est-à-dire les autres Sisi. Oui. Alors c'est le plus grand problème ساعات même قاعد يخين أتصوني كثن la sonde dans l'armagui pour les instances internationales. Oui. Qui franchement je conseille beaucoup. j'عباد نروح على يوتيوب نحوسن يون قناه ساسي عبدي. سي عبدي. ساسي عبدي يسمع حسات مليح. غشاوي. يهدر استعراف. غشاوي وي. ستروميت. سلاس ديجا. اكي عفو ربي وين يسمع حسات وندي نكتبت. وي. ودرا في غران. غراني اللي يسعى مليح. يعطيك الصحة. ميم كون لقيت مورد القبايل. يدير ريشيرش يخدم الخدمينس. كون لقيت مورد القبايل من مكان ساس نديرو من هنوك اللي ستاكينا. نهضر فلاسي كاين وفاد اكورديه وفاد نكتيفها. ابري نكون يوم يمكساون نروحو عندك كي تقارنوا فين الحاجه سوا ديسيني سو فلاس نهار تفاصين انا تفاصون على كل حال لو شنو ندير فوالا هاد خمم فير كاين لا بانتور اسيني لا سي تيريبل لينيورونس دونك كوني شويه كي نخدم نبغى كو راونا نغرشنا كي سوا كونسيون ديجا مشيت ما يتسول راك كي كيلعبوا دوك يدي سوا باش تسير راك اللي قلت سينا راك بلي بروفوند il contribue un jour كثر الازراب اللي مكساون يا اخي تبعا سين اتصنقن نكون خدمين اثنين فوالا نكون ماشي دي مسناون نسمسو للتيران دي فلاحات ولا وين كدو فاضيين ولا كيف اسكان دافريد فوالا سي كوم سا واسكان بريد ويتفوطيد فوالا ويتاوي ترونسبور سي تسويت المسناون تيذوك لي زمان دلال الو وقف من قرن كونيش فرعنطر واجد فرعنطر فوالا عندها تجي كيتوري راهي الدنيا صبرك يا اساس انه فرعنطر دربها هاك الله يدير اي جوستمون ني غاس سكسي لي طاكي لا ريبرتوري يسدر خمنا سا با نيت لي اخر خاطي ويكي ليك نكون يا مشي نصدر وفي ما تقصطي طاقي الرشاكي تمورت نسن ذاكي ذاكي ذا الحر ما نسن ذاكي وي دونك اين لا ذاكي اين يدي عندنا في تونسن اين لا كون كي كلاندا كي ثوري والله عليه كون كاين كلاندا اسكي لو سميت دي سوا بعض الفوطه شوالي الكتيفاني تروح وانت سورتو انت ملي طريقيس كان تروح وانت ايوا ذا سيتي روند لا الودي لا كاين ماشي اللي شارشور اللي قاعد يتنادين اللي قاعد يتنادين ودو سنار خاصو ساعتين ديم سيفريد يلا كاين الروايه ولا معليش تصدو ديالها فوالا ديجا ذاك شبيه ربي وين راهي نادي مليحه كل بالك
تولي ذاكي اللي طاش تزغون وكتي قديمين تدار هاني زيك ذاكي ياك زيك تدرت ذاكية ايه درت تنصلي زيك مرة فوالا كل اللي طرش كانوا كد نسير فوالا تدر تنصلي تبري تغال ديبلاسي ناكي روح انت كي قلت الحواري في زغوينا كي روح انت كي قلت تغزي دوش فراكي كوراكي كيما لا داكور وكساو ناس كيلا واش الا سكوش تاع الساس 12 بوصورا يعرض دفض ايه انت اللي تراسلو كلي غادي ناكي تفيقظ بالليل كون ياخذ ذاك لي فوي زعما تقادم وكل يغرف انت تزغون تقديمين انت اتا تشوروكا هذوك الحواري في إيه. الشوارع لحد انت الحوار كلي ثني الحوار كلي اساندي صديق هادي هاك انا خلا لكن شي طاح له وقتي حذر كاني ما يكفي في الروشيه ايه هلا انا قلت لكم انا بزيان نشوفوا لو كنا قاعد شحال من نهار او خا من جديه اش الا لا ديال ولا طوالي اش الا هذه خا ساعات محل تسقى قديم خا قديمه زيك زيك لينا هذا رفيج انا هادي انا عادي هذه لا ولا طوالي داكور لا ولا طوالي يعني عيني شحال ويسنا لو كنا انا في باباك اللي ريش باباك يعطيك بخار لا تكون بابا معهم كره فوالا باباك لا بيبليوتيك الله يبارك بابا لا ولا تقرا الدايله عندك كاين قاري اوي اخا من عندك كاين قاري في هذا مزوارو اسوسيو ليه استي بيبليوتيك الله يبارك ماشي لا فوالا ماشي من كون نقارد كذا كون يا ونزر عليها شو نزرا اي فزري داري كون شغل بوي كيكا نند ننديه ايه دنا فوالا نند ساك هي بون يتمثل je découvre en même temps que vous je sais pas انا اشهد فتات هذيك هاتي هادي هاتي ما سوالا هاتي هادي هاتي فينا انا ولا ورا استاذ هنا اتايا اختي كراكيا مثلا داكور كاين يظن تاكي لكن كان يساعدك مي وين راينا ذين بالك يزمر يدير ولا تبيه ولا مليح خاطر حذري ما يكفي لي روشيه عندنا ويتا سلم تا خير دقيقه واه اتصبر شويه عندنا ويتا سلم لا يتسلم تا مشطح ذيك تصاك تسيوض على البلان افونتوري مثلا الا قرات تسريسكي ضيماني قلات نساء تسلم تاكسي دناوي دونك لا تيجي كيتور ذاكي مثلا ماركي لا كوتي لانتي دي فاسين شويه هنا اتنافسونا كيما ابي هنا فوالا فوالا عندي لوك الرجنيا وكشوك تظلون كارني دي تيريثن عامي هاي تشيك ذاكي حذري ما يخاطر هذا كويس في الليل اقلي ولاد يثبتنا ذاكي فوالا دونك اول شي على ليزيكاسيون تاعي ذاكي